تحياتي لخويا ايوب المناضل الكبير ديالنا والمشجع الوفي ديال النادي الرياضي القنيطري. تحياتي لخويا ايوب. نوصلوا هذه الرسالة بالنسبة للناس اللي تمشيو تفرجوا في النادي القنيطري، حنا تنتمناو من جميع الناس ديال مدينة القنيطره. السلام عليكم خوتي، عاش النادي الرياضي القنيطري، عاشوا الرجال اللي ما كيتباعوش، وعاش حلال بوز اللي خرجات من حومتي. نهار كبير بالنسبة ليا، نهار زوين بزاف، زيارة spéciale خويا ايوب القنيطري الغني عن التعريف. شرف كبير، نهار كبير بالنسبة ليا. مرحبا بخويا ايوب، تحياتي لك وبزاف الاحترام والحب لك اخويا. تحياتي لك متبادلة، وتحياتي للحباب، وتحياتي لكاع القنيطريين داخل الوطن وخارج الوطن. هاد الرسالة غنوصلوها كما تنقولوا المسؤولين ديال مدينة القنيطره، وكل تحياتي واحتراماتي لهم. حنا كابناء القنيطره تنهضروا على المدينة ديالنا حيت عزيزه علينا وتبقى فينا الحال، حتى المدينة اقتصاديا وبزاف فيها كابناء تنشوفوا شي حوايج تبقى في الخاطر، بحال ال terrain من 2017 هو تيتسناو يكمل ومازال ما كملش. بلا ما نهضروا على الكورنيش ديال واد سبو، بلا ما نهضروا على بزاف. حنا دابا جايين نوصلوا هذه الرسالة بالنسبة للناس اللي تمشيو تفرجوا في النادي القنيطري، حنا تنتمناو من جميع الناس ديال مدينة القنيطره قطع ورقتك وتفرج في فرقتك، ماشي تاخذ l'invitation وتزاحم مع الناس اللي خلصوا. كاينين الناس اللي في الماتش اللي قبل خلصوا وبقاو واقفين، وكاينين الناس خداو l'invitation وجالسين، راه حشومه وعيب، فهمتوني؟ تنوصلوا هذه الرسالة للمكتب. قطع الورقة ديالك، وعاش النادي الرياضي القنيطري، وعاش الرجال اللي ما كيتباعوش. وتحياتي لخويا ايوب المناضل الكبير ديالنا والمشجع الوفي ديال النادي الرياضي القنيطري. تحياتي لخويا ايوب، وتحية لمحمد لامي، تحياتي لامي المشجع الوفي للنادي الرياضي القنيطري. تحياتي، شرف ليا من عندنا ديما كاك اخويا الروالي. وان شاء الله يكون هذا ال concept ديال النادي القنيطري يبدا من هنايا ان شاء الله، في التحليل وفي الاضرار ديال النادي القنيطري كاملة وكالمدينه. وتحياتي و peace and love. نتمناو النادي الرياضي القنيطري الصعود هذه السنة ان شاء الله، يرجع للمكانه الطبيعية ديالو. peace peace and love. تحياتي.